السلام عليكم، صباح النور، نهار طيب مبارك. شوفوا، بارطاجيو معنا الفيديو هذا لعل وعسى يلحق السلطات المعنيه، منها سيادة الوالي منتدب تاع بوسعاده والوالي ولاية مسيله. شوف هنا انا في حي محمد شعباني، هذا هو المشكل الاساسي اللي دار الفيضانات تاع البارح هنا في حي تاع محمد شعباني حتى طريق بسكال تحت الزقام. شوف معناتها، شوف الواد هذا اللي راه جايب الجبال هذه والويد الامر هذا. راك تشوف هنايا هاو فين دايرين له زوج خرجات تاع الواد، وهنا نشوفوا ضيقينو بخرجات تاع متر، 2 مترات على 2 مترات. يا ترى هذه تهز الماء هذا اللي هابط منها؟ يعني صراحة احنا المشكل الاساسي تاعنا هو في الدراسة. يعني الدراسة، اللي دار دراسة والله العظيم غتقول يخدم، ماهوش يخدم الوطن، يخدم ضد الوطن. يعني نطلب من السلطات ان المشكل الوحيد واللي يبقى دائما مشكل ويبقى دائما خطر على السكان هنا في الحي تاع محمد شعباني حتى طريق بسكرة هو هالواد هذا. يعني نطلب من السلطات انه تشوف له حل، تشوف له حل. بارطاجيو بارطاجيو الفيديو قد ما تقدروا. السلام عليكم.